صافي شحال وصحابي شاهيين بيتزا carrée اللي تقرمش. جيتكم اليوم بوصفة سحرية ليها بمقادير مضبوطة بمكونات بسيطة. تبعوا معي الوصفة اليوم، صحابي يسموهم يبكوا من البنة. شوف ربي يبارك القوام تاع البيتزا كيف دايرة ويبكي اللي ما جربش الوصفة. الحاجة الأولى اللي نبدأ بها نحط مغرف ونص سكر كبيرة، نحط المغرف الأولى ونزيد النص، مغرف متوسطة تكون معمرة تاع خميرة الخبز، زوز كيسان غير ربع تاع حليب، ما يكون بارد ما يكون دافي، يكون عادي طول. ها حطينا الكاس الأول، نزيدو غير ربع، نضيفو ربع كاس تاع زيت زيتون ولا ديرو زيت نباتية، ونخلط ب la fouet. نضيف كاس تاع فرينة وغير ربع كاس دقيق يكون رقيق طوله، مغرف متوسطة تكون معمرة خميرة كيميائية، مغرف تاع ملح متوسطة تكون ممسوحة. نبدا نلم في المكونات، خلط حتى وين تحصل على خميرة تكون متماسكة، نعجنها حوالي 8 دقائق. هاي كيف تولي، نحطوها نغطيوها نص ساعة تروبوزي ونرجعوا لها. بالنسبة ل la sauce واش عندي؟ عندي زوز حبات طماطم متوسطين، وعندي ربع حبة بصل، وعندي 3 فصوص تاع ثوم، وعندي ربع فلفل حلو. زيد عليهم نص مغرف تكون متوسطة تاع طماطم مصبرة. بالنسبة les épices عندي فلفل أحمر، فلفل أكحل، راس الحانوت، عندي سكر وعندي الملح. أكدت لي على السكر خاطر هو حط عليه حاجة خفيفة تاع ما برك. زيد نحطها تروح تغلي. هاي دركا طابت la sauce بال mixeur ونميكسيها، نحط عليها شوية تاع زعيدرة وكمية خفيفة تاع زيت زيتون. هذا هاي كيفاه ولات. نرجع للعجينة من بعد ما ريحت. نقيس البلاطو تاعي، هذه تجيب لي بلاطو. نحط الفرينة ونبدا نفتح فيها، نهزوها هاكا نهزو ال plat نجي نفتح هذه بعد ما نرجل لها الحواشي. نجي نغطيها تريح نص ساعة حتى تطلع ونجي نطيبوها. هكا بعد ما خليناها طلعت شوية نجي نثقبها، نجي نحط عليها la sauce ونمشيها ونهزها. بعد ما طابت نخرجوها شوية كيما هكا، كيما راكم تشوفوا راهي ناشفة. طيبناها من الفوق وش نجي نعاود عليها la sauce، نجي نحط عليها fromage râpé quantité خفيفة برك première couche. نجيب الشاورما ونحط عليها، نجيب طرونشات تاع فلفل حلو ها نحطهم. دركا نجي نعاود deuxième tour تاع الفرماج. جماعة سامحونا على الضو برك هذا اللي راهي تمسخر بينا. دركا نهزها نحطها شاعل عليها من الفوق juste ما يذوب الفرماج برك، نجي نحيها. هاي وجدت، نجي نبدا نقص فيها. هذه قصاصة عيانة طول. نجي نحط زيتون، نحط عليها رشة خفيفة تاع دبشة ونعطيها بالزيت زيتون ثاني. يا راي البنة كلها. وهاي ما شاء الله بعد ما وجدات، شوف لي الحبة كيفاه دايرة، شوف ربي يبارك، شوف كيف طايبة من تحت، شوف القوام تاعها ويبكي اللي ما جربش الوصفة. اروح تشوف لي الحبة والقوام تاعها، شوف ما شاء الله، شوف كيف دايرة، شوف كيف طايبة من تحت، القوام تاعها ما يخشينا ما رقيقة. جاي شاورما double fromage ويبكي اللي ما جربهاش. بسم الله. 12 الليل دروك.